أتى رمضان فاقبل يا أخي، أقبل إلى الرحمن واتبع النبي، فهذا شهر صوم فاغتنمه وحث السير للجنات سعيا. فكم من صائم قد غاب عنا، كم من إنسان صام معنا رمضان الماضي الآن هو تحت القبور يتمنى أن يرجع إلى الدنيا من أجل أن يسبح تسبيحا. فكم من صائم قد غاب عنا